خوتنا السلام عليكم، لكم انا في المحل تاع بليده. طيبون عندنا خوتنا suite اديداس في بليده خوتي، l'original toujours خوتي، suite عالمي، les tailles تاعو خوتي من S double X. Suite خوتي vrai شباب، هاو من S، هذا ف la gamme خوتي، يا واحد la première couleur تاعو هاي vrai شباب. عندنا خوتي الشباب بلوزداد هنا، هاوليك من S double XL، هذا خوتي toujours، هذا محل تاع بليده خوتي. يا عندنا ثاني هذايا صح معتز حبيبي القريب ال bleu خوتي من S double XL. عندنا ثاني هذا ال bleu خوتي اكس خوهم، هذا محل تاع بليده، غير القوة غير القص غير القص. عندنا ثاني هذا خوتي، خوتنا بزاف اللي ممكن نوريهم كاع هامليك. عندنا ثاني هذا toujours من حتى double XL. عندنا ثاني هذا جيت باش شيخ فيه خوتي سربيته سربيته عالمي. عندنا ثاني هذا ثاني في noir كاع. خوتنا عندنا هذا ال motard بزاف بزاف خوتي، بزاف les modèles بزاف. عندنا ثاني خوتي هذا ال motard. عندنا ثاني هذا خوتي، هذا ماشي suite هذا في ال pull خوتنا. عندنا هذا مع السلامة، مع السلامة. حبكم كاع في حبكم في البلاد الطيبون. السلام عليكم.